هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله بخير وصحة وسلامة. اليوم جيتكم بهذا الفيديو اللي هو فصال أبو الكشكش. نجي أول ما هاي القطعة عندنا مترين ونص، نطلع الكشكش من جوا، نقص اللي هو شبرين وأربع أصابع. هنا خططنا وأخذنا شبرين وأربع أصابع وقصينا، يعني فصلنا الكشكش عن البدن. هذا الكشكش شبرين وأربع أصابع حتى يصير فوق الركبة شوية. راح نكسره ونشكله بهذا البدن. هذا شنو عندنا؟ البدن فصلنا العادي اللي هو الصدر شبر، يعني شبرين، إذا نفتحها يصير شبرين وثلاث أصابع. هاي للمقص، يعني للقص للكفات. بس هو الصدر الصافي عندنا راح يبقى شبرين. وناخذ الردن، هسه هذا فصالها هم نخططها شبرين وثلاث أصابع. بنات دائما استخدموا التخطيط. هاي الرقبة ثلاث أصابع نازل وثلاث أصابع، يعني عرض وطول همينة منزلتها بالقناة بالتفصيل. هسه راح نبدي نخطط، يعني خططناها احنا، نخطط الجوة وراح نبدي نقص. هاي قصينا شبر وثلاث شبرين وثلاث أصابع، قلنا الصدر والفتحة إن شاء الله التصوير واضح عندكم، والفصال أيضا واضح وسهل وبسيط ما بيه شي. هنا قصينا فصال الردان اللي هو شبر وثلاث أصابع قلنا، وننزل للبدن. ناخذ تخصيرة كلش قليلة، شوفوا، مو عدل عدل، لا، تخصيرة كلش قليلة. وهاي فتحة الرقبة والأمام. هسه نجي إلى ملاحظة مهمة اللي هي نساوي البدن من جوا على مود نشكل الكشكش بيه. من بعد ما نكسره ونكمله نشكله بيه. سويناه. شوفوا اكو ملاحظة مهمة لاخ، اللي هي هسه احنا بعدنا اللي هي من الطرف، من طرف البدن. مو هاي قصيناه وسويناه من طرف البدن، من عوفه مساوي، لا، نخليه أعلى من الوسط بإصبعين. شوفوا بحيث تصير مايلة. ليش؟ لأن هذا الكشمير يضوج. دائما شوفوه يذبروحه منا ومنا، يعني دائما يصير طويل منا ومنا. فهاي الطريقة لا، تخليه عدل. هسه هذا الردان ناخذه شبرين وفتر، يعني ردان عادي. إذا تردون لاستيك شوية اخذوا أكثر. هاي للتنظيفات، هاي الوصل البقل للتنظيفات. هسه فصال الردان فصال عادي ما بيه أي شي. إن شاء الله سهل وبسيط عليكم، وفي ميزان حسناتنا وحسناتكم يا رب. هاي كملنا الردان طبقناها. راح نروح على الماكينة. جينا على الماكينة. هنا هاي من بعد ما ضربنا لاصق وسوينا فتحة الرقبة اللي هي دائرة. شوفوا هاي دائرية فتحة الرقبة. راح نجي نجيب القيراج. خلينا القيراج، ما نخلي التنظيف، أول شي نخلي القيراج شوية سنتيم يعني فوق الرقبة. ما أعرف إذا واضحة يمكم أو لا. وندقه على طول البدن. بنات هذا كله لاصق على طول البدن. شوفوا شلون أخلي سنتيم فوق الرقبة. هذا كله لاصق، أني خليت له من جوا على مود الفيديو ما طلعت، لا يطول عليكم ما طلعت شلون أسوي اللاصق. شوفوا هذا كله لاصق على مود هذا القيراج يصير عدل، يقعد على البدن عدل، ما يصير أعوج أو مرعبل. يرتب الخياط، يرتب اللاصق. إن شاء الله تستفادون من هذا الفصل يا رب. سهل وبسيط ما بيه أي شي.
هسه هاي التنظيفة نجي نخيطها، خيطناها راح يصير جواها، شوفوا القيراج شلون طالع جواها راح يصير. هاي خيطنا التنظيفة، ترجعون تخيطوها من فوق حتى تترتب وتصير حلوة، وفوق القيراج همينة حتى تترتب وتصير حلوة همينة خياط. حبايب شوفوها شلون، يعني النتيجة مالتها شلون حلوة ومرتبة. هاي الفتحة هسه نبتي نثبت القيراج منا ومنا، بحيث شلون يعني يبقى على البدن ما يظل واقف منا ومنا. شوفوا شلون نثبته، وإن شاء الله يا رب في ميزان حسناتنا وحسناتكم. إذا تشوفوني أول مرة لايكاتكم ومشاركاتكم بالقناة. هذا الكشكش راح نطبقه بالأمام، شوفوا شلون طبقناه، شوفوا هاي من الطرف، قلنا الطرف يصير أعلى شوية، يصير أعلى من الوسط، يعني الطرف يصير شوية أعلى من الوسط، الأطراف منا ومنا. ليش؟ لأن الكشمير دائما قلنا يذب روحه منا ومنا. أي شوفوا هذا الخياط، نلف القماش لف ونبدي نخيط، هذا يقوي الخياط وينظفه. شوفوا هاي النتيجة النهائية من شكلنا الكشكش. هسه هذا اللاصق نذبه من بقي بالدشداشة وإحنا نخيط. ليش؟ حتى لا يكفكف لا يضوجنا بالخياط، ما يخلي الخياط ترى يجي عدل. شوفوا هسه هاي تنظيفة الظهر، همين راح أقولكم عليها ملاحظة كلش مهمة. تنظيفة الظهر راح أقولكم عليها ملاحظة مهمة. شوفوا هاي خيطنا التنظيفة، قضبناها وخيطناها. هسه هذا الطرف الكشكش الخلف، يعني اللي من الخلف همينة نفس الخطوات سويناها من الأمام همينة، وخيطناه ولفينا القماش. هسه ايش راح نجي نطبق الأمام والخلف، راح نطبق الأمام والخلف. يعني المتن، من المتن يعني تعرفون الطبق يصير من المتن. بس خل أقولكم ملاحظة مهمة. شوفوا عندنا هاي الوصلة مال العفو التنظيفة مال الظهر، يعني الظهر الخلف. شو نسوي هسه؟ طبقنا هذا المتن ويا هذا المتن مال الأمام، نجيبها نلفها على الأمام. شوفوا شلون راح ألفها على الأمام، شوفوا جبتها لفيتها على الأمام بحيث من أخيط هي للأمام صايرة. هسه من راح أفتحها راح تبين. شوفوا فتحتها، هاي ليش؟ هاي حتى تقوي، رجعتها لي ورا من فتحتها حتى تقوي من المتن تقوي. هسه راح نبدي نخيط التنظيفة داير ما داير. هذا شنو؟ هذا كله على مود خياطة نظيف ومرتب يبين. إن شاء الله يا رب تستفادون منها. هاي الردن طبقناها لأن راح بالفصل طلعت عندنا وحدة مفتوحة ووحدة مسدودة، يعني كالعادة تعرفون. هنا همينا طبقنا الردن وخيطناها، والثانية همينا نخيطها حتى اثنينهن يصير بيهن عندنا خياط. شوفوا هسه هاي هو عادي قماش ما مفتوح، احنا خيطناه على مود اثنينهن الردان يصيرن مفتوحة، العفو مخيطات. هسه راح نشكل الردان بالمتن. شوفوا المتن يصير عندنا كف وأصبعين حتى يصير مرفوع وحلو. نطبق الخياط على الخياط ونثبت الردان، وأيضا همين نلف على مود الخياط يصير عندنا نظيف. شوفوا
بنات اشتراككم بالقناة على مود شوية تشجيع من يمكم حتى أنزل لكم أشياء حلوة وفصالات تستفادون من يمها. شوفوا هسه نضبط منا خياط على خياط ونخيط، كل خطوة إحنا نحسبها، كل خطوة بالخياط نحسبها. شوفوا هاي خيطناها خلصنا، وهاي الجهة همينة. شوفوا نضبط الكشكش على الكشكش، يعني الورا والقدام لازم نضبطهن واحد على الآخر. هسه الردان تردوها لاستيكة حلوة تطلع ما قاصرة، تردوها عدلة عادي عدلة، أني زبونتي طلبت مني تريدها عدلة، يعني ردان عدلة ما بيها شي. فصل سهل وبسيط وإن شاء الله تستفادون منه يا رب. شوفوا حبايب هذا الشكل النهائي من بعد ما خيطنا هاي الدشداشة، إن شاء الله تعجبكم.